قباسين بلدة كردية تقع شمال شرق مدينة حلب على بعد حوالي 50 كيلومترا، تابعة لمنطقة الباب، وتبعد عن مدينة الباب حوالي 7 كيلومترات من الجهة الشمالية، وهي واقعة بين الباب والحدود التركية التي تبعد عن بلدة قباسين حوالي 30 كيلومترا. اختلف المؤرخون على تسمية البلدة بهذا الاسم، فمنهم من قال أن أصل الكلمة سرياني ويعني مدار القمر، ومنهم من قال بأن اسم القرية يعود لشخص سكن فيها وأسسها وبنى قبة واسمه ياسين، فأصبحت قبة ياسين، وتطور الاسم فيما بعد وسميت البلدة بقباسين. لم يعرف حتى الآن عمر البلدة، ولكن بحسب الآثار الموجودة فيها وما حولها فهي قديمة جدا ومن العصر الروماني، ووجود التل المشرف عليها من الجهة الشمالية الشرقية والذي سحب النسبة الأكبر منه لبناء البلدة قديما، ووجود بعض القرى المندثرة حولها أو المتناثرة حولها مثل خربة تمو وخربة عمرو وعدة قرى متناثرة قديمة حولها. قباسين كردية الأصل نسبة إلى السكان الموجودين فيها قديما، وملكية الأراضي المحيطة بها تعود للمكون الكردي، فقد كانت نسبة الأراضي التي يملكها الكرد أكثر من 80%، والبقية تعود للأغوات من بيت أليجن أو يجن، والذي يعود أصولهم للتركمان إبان الاحتلال العثماني. وبعد استلام حزب البعث السلطة في سوريا وسن قانون الإصلاح الزراعي، تم توزيع بعض أملاك الأغوات على العرب الموجودين في البلدة، وبيع نسبة من أراضي الكرد للعرب، بذلك أصبح هنالك نسبة حوالي 30% من الأراضي حاليا للعرب. بلغ عدد سكان قباسين قبل العام 2011 حوالي 32 ألف نسمة، كانوا مناصفة بين العرب والكرد، وهناك عدة عوائل تركمانية. النسبة الكبيرة من كرد قباسين هم من عشيرة القرقج الكردية، وهم عدة أفخاذ، منهم قورغات، قلي يوسف، الجابشلية والجوالقة، الخلاويون وبيت أحمد. وهناك عوائل من عشائر الأخرى مثل الجزيرات والبيش، طية، ديدان، شيخان والرشوان. ديدان هم نفسهم دنا، عشيرة دنا. أما العشائر العربية الموجودة فهم الجيسات والدماخلة والبطوش وبعض من العشائر الأخرى بنسبة ضئيلة. تبلغ مساحة قباسين حوالي 100 كيلومتر مربع، ونسبة الأراضي المروية 90%، وكانت تعتمد على الآبار والمياه الجوفية حتى تسعينيات القرن الماضي، ثم جفت المياه وأخذ أهل البلدة بالهجرة منها بعد أن جفت الآبار، وانقطع عمل الشباب حتى عام 2006، حيث عملت الدولة السورية على توصيل مياه نهر الفرات إلى البلدة وعدة بلدات حولها، وعادت الزراعة مرة أخرى إلى البلدة، وأمنت عمل لعشرات القرى حولها. كان البلدة يعتمدون في مورد رزقهم على الزراعة وتربية الأغنام، ولكن بعد زراعة الأراضي البعلية بأشجار الزيتون وقلة المساحات للرعي، تضاءلت نسبة المواشي وتجاوزت أعداد أشجار الزيتون عشرات الآلاف، وبقيت الأراضي الخصبة التي تصلح لجميع الخضروات والبقوليات. تشتهر قباسين بزراعة الخضروات الصيفية المروية مثل الفاصولياء والخيار والبندورة والفليفلة والباذنجان، وجميع البقوليات مثل الفول والحمص والعدس
أيضا الحبوب القمح والشعير، ودخلت زراعة الكمون إليها مؤخرا. وبعد أن تم قطع مياه نهر الفرات عن البلدة في العام 2015 عادت البلدة مرة أخرى إلى الجفاف، جفاف مياه الآبار، إلا عدد قليل هم من كانت لديهم إمكانيات مادية لحفر آبار بحرية عميقة بعمق 400 متر وتركيب غطاسات وإعادة زرع الخضروات. بعد الأزمة السورية ودخول الدواعش ومن ثم احتلال تركيا للمنطقة، هاجر الشباب بنسبتهم الأكبر البلدة وتوزعوا في بقاع المعمورة، وجاءت مجموعات من كل بقاع سوريا وسكنوا فيها، أي استوطنوا فيها، وتم التغيير الديمغرافي للبلدة بشكل كبير. وحتى العشائر الموجودة في البلدة أجبروا أن يجعلوا من أنفسهم أتراكا للحفاظ على وجودهم. كان جميع أهل البلدة حتى سبعينيات القرن الماضي يتكلمون اللغة الكردية، حتى العرب الذين كانوا في هذه البلدة كانوا يتكلمون باللغة الكردية. إلا أنه بعد ذلك اختفى نجم اللغة الكردية بالبلدة، والآن نسبة الذين يتكلمون الكردية في البلدة لا يتجاوز 5%. هذه المعلومات وصلتني من أحد أبناء بلدة قباسين، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة ترباسية. شكرا لكم.